هذا ايش سنة؟ ايه. تغار من زوجتي. انت ايش تتدخل؟ بس لازم ازواج بيناتنا ايش عليك؟ هاي ربتك تعبت عليها، تصيح عليها. انت تغار من زوجتي. شنو تغار تغار؟ من عندي. لك بابا شنو؟ شال على قلبي. شنو زوجتك؟ هاي امك ايش بيها؟ شو تريدين؟ بس دشداشه، قلت له اريد دشداشه. انا ايش تريد؟ شنو الجدي من عندك؟ فضحتيني. والله ما فضحك يمه. شنو الجدي؟ امك هاي. فضحتيني. والله يمه ما انا فضحك. صوتي طلعت. هاي ربتك لعبت عليك. ما لا تتدخل حبيبي. شنو لا تتدخل؟ انا امي. بس قلت لك اريد. انا امي، لا تتدخل رجان. شنو انت؟ رجاء، لا تتدخل. انا اخذها. شنو؟ لا. امي هاي، انا اعتبرها امي والدتي. لا يمه، طال عمرك، اريد من ابني. قيد جدي. ايش بيك وياها؟ امك هاي بابا. امك. شال على قلبه اخويا. هذا هسه ديش كله بسبب ايش؟ ليش؟ لا تتدخل ها؟ شنو تتدخل؟ شال على قلبه. شنو شال على قلبك؟ تغار من زوجتي وتغار من عندي. زوجتي شنو؟ ها؟ 100 مرة ابدل. عندي امك زوجتي، هاي. عندي زوجتي تسوى الدنيا وما بيها. انت ايش عليك؟ ايه. شنو زوجتك؟ لك بابا شنو مرة؟ مرة شنو؟ 100 مرة ابدل. هاي بالنسبة لك، بالنسبة اي لي 100 لا. مرة ابدل، لك هاي امك هاي ما تتعور. شو تيجي تسوي لها انت؟ انت شالك؟ شنو وش تيجي تسوي لها؟ شنو هاي اللي واقف؟ من اللي واقف؟ من اللي واقف؟ اقول لك انت شو تغضب؟ لا يمه، لا لا لا، لا تضربه. هسه هي من اللي واقف؟ لا مو احسن، لا عنه وين اطلع؟ كسرك والله. ابني راح يضرب ابني. ابنك. روح، روح من هنا. زوجي، انا قلت لك شنو انا اجيب. بس هو ابني، بس راح يضرب ابني. هاي امك هاي. يمه كله بسببك. حظك يا عار. ما طلبت شيء يعني، ما طلبت شيء يعني، ما طلبت شيء. قلت له ابني. هسه هي احسن. بس ابني، قلت له ابني راح. استاذ، شفت ويانا تجربة اجتماعية، ممكن ثواني تهدأ و تفضل.